راك حاضر معنا في المشاكل اللي كنعانيوها، في هاد المشاكل ديال العشوائيات. المهم كيفاش كتشوفوا الاخوان، كاينين معنا تجار سوق ولاد ميمون، كتشوفوا باعينكم. يعني درنا واحد الوقفة ثانية قبل ديك الوقفة اللي كنا درنا على حسب المطالب اللي كنا هضرنا عليها والمسؤولين والسيد العامل، وكنتمنى ان شاء الله اليوم نكونوا حققنا واحد المطلب، يعني وصل واحد النداء للمسؤولين. يعني حنا كتعرفوا بلا هذيك الزنقة راه شفتم بالاعين ديالكم، والحمد لله كانوا تما حتى الاعلاميين شافوا هذيك المهزلة اللي وقعت عندنا تما. يعني كنقولوا حنا مسؤولين بالهواتف، يعني هذا راه مضر جدا لهذا الشيء اللي كيوقع دابا في كسميتو في السوق ولاد ميمون. ودابا حنا الله يرحم الوالدين، واش تجار ولا كتلعبوا علينا؟ دابا هذا الشيء خص تحيدوا، الله يرحم الوالدين السي المسؤول. دابا انتم كديروا التليفون وتخويو هذاك الشيء، يعني انتم عندكم استطاعه لاي شيء، ولكن مع ذلك علامة استفهام، ما نعرفوا شنو كاين، والله ما عرفنا. حنايا دابا ولينا ما نعرفوا شنو كاين، شنو غادي نتبعوا دابا. حنايا المسؤول كحمايه المواطن، حنا نرى العكس، نرى ان المسؤول هو لحماية العشوائية. هذا هو الواقع اللي كنعيشوا حاليا. والله يرحم الوالدين المسؤولين، الله يجزيكم بخير. حنايا راه ماشي ديما كنقولوا لها تكرارا تكرارا، راه حنايا هذوك ماشي كنقطعوا لهم الرزق ديالهم ولا كنجريو عليهم، الارزاق بيد الله، ولكن يكون نظام، يكون نظام الاخوان، الله يرحم الوالدين. هذه المدينة الحمد، هذا البلد الكريم المغرب ديالنا، الله يحفظه لينا، راه ماشي كنعيشوا في العشوائيات. هذا راه عنده قانون، عنده نظام ديالو، عنده اي شيء، ولكن حنايا ما كان كثرنا حنايا من كنشوف كيهضروا علينا راه الناظور خانز، والله لا عيب. حنا ما كنرضاوش، حيت حنايا كنبغيو هذه البلاد وكنبغيو نعم سيدي يكون فيها نظام، يكون فيها يعني اي حاجة كيتمناها اي مواطن على بلاده. المهم الاخوان، الله يعطيكم الخير، الله يرحم الوالدين. زعما شوفوا الاخوان كاملين راه سدوا السوق، يعني باش يجيو يطلبوا الحقوق ديالهم. راه ابسط حاجة، راه ماشي كنطلبوا شي حاجة واعره، كنطلبوا شي حاجة كبيره، راه كنطلبوا واحد الحاجة يعني بسيطة، هي حل المنافذ ديال سوق ولاد ميمون العشوائيه. ونتمنى الصوت ديالنا انا كتاجر سوق ولاد ميمون يوصل، وشكرا جزيلا مرة اخرى لهذا الموقع، وتحياتي لكم وتحية نضالية. فقدنا راه كاين احتجاج خص السوق ولاد ميمون بان كاين احتجاج خيني تسونا دي الشوارع، وانما وجبوا خص الزنقة عشرة، وان انه اني تسون دي الشوارع ماره. نشنت الطلب السلطات المحلية من بينهم عامل جلاله الملك جان دي النظا نقرس عافاك قلنا نشينو كاين احتجاج سلمي، كاين احتجاج حضاري باش اخذ المشكلة اغا اخذ الزنقة حجره نشغل خدم كل عويس دي الزنقة 10 وانت في وذا مزغ شنت اكثر ناس حد حونا بالعن خدي حونا نسن وفين حتى مسغكن باش بعرسن تجارة نسن نقيد نقارسن عافاكوت بد ذاكين خبد ذاكين قنعرق خذا قد وشا وانتغي بوذا انا حاجة مشان كتاسيك مشانا ربما نح اوجدا ربما نحاج مشان بعيد يمشانا نقارو مع فاكوث بدث غشين وسد انت احتجاج حضاري سلمي تجي احتجاج ثاني كني سمتنهم اتقسم الاحتجاج القاس احتجاج وتجيبوا ليس المشاكل ولا يسبوا الصداع ولا يسبوا حتى يجن حاجة، وانما نشن نطالبوا باجن نطلبوها وجبوا الطاس انت واخد حل من المشكل الزنقة 10 زي سكوبري 11 غنغان انا بريد نسوبر الشارع نسوبر مارشي. لذا نقراوهم قد وقع عند الطاس المشاكل اللي دي الشارع ني، وانما نشن الطلبة كنيو يجد المسؤولين اللي خدم دينتا يراهم الغير خدم دينتا باش يفك من المشكلة يجد دي الزنقة 10 ثمانية ستة وتبروكتا لكن يحفظ رب العالمين. نجي الوقفة امام باب العمالة لتجار سوق ولاد ميمون تونكيج الوقفة سيمانه يعدون وادي نبو الحوار مازال عاد نازوج اللقاء العامل مازال عاد. المهم التجار رغم الشمس رغم يعني الحرارة نيود رمضوجه نيود المسائل باش تسمى ان شاء الله نسيو صوتنا سعادة العامل. نشينا العامل وزيد طابوش حاجة تمقرنت تطبق القانون تسمى في احتلال تسمى يعني اخلاء الملك العمومي فقط، ونطلبوش حاجة تمقرنت يعني صراحة لاحتلال زنقه 10 لازيد من 15 سنة، هذا يعني تسمى يعني وصمة عار تسمى ذي الصورة نتندي النظر صراحة تسجيل زبار رازي الجالية وزما عنده السوق لظروف يعني وزما عندي تص زنقه 10 تص الاحتكاك. المهم الاحتلال يعني تسمى لا يوصف. وش نتمنى سعادة العامل ان شاء الله كاين لازم يجي الحوار. بناء وجدي لحل هذه المعضلة، وشكرا لسان. كيديروا كاع معنا المواقع الالكترونيه، كنشكركم بزاف. كنشكروا الاجهزة الامنية اللي راها عسه علينا حتى هي هنايا. كنشكروا التجار ولاد ميمون كاملين، كل واحد بسميتو. اليوم جينا نقولوا بسميت انا، بسميت التجار: كفى تجاهلا، كفى تماطلا، كفى علمك. هذا الشيء اللي كديروه راه يعني باين كوضوح الشمس. هذا الشيء ما بقاش خدام مع التجار ولاد ميمون. الله يجعل شي بركه. دابا بغينا الحوار مع سعادة العامل، راه مازال ما داروا معنا حتى شي حل. بغينا هاد الزنقة غادي تخوى، غادي ترجع كما كانت النهار الاول. حنايا ما بغيناش نقطعوا الرزق لحتى شي واحد. غادي ديروا لهم البديل ديالهم، من واجب ديالكم غادي ديروهم انتم كمسؤولين، غادي ديروا لهم البديل ديالهم. حنا ما بغينا نقطعوا الرزق حتى لشي واحد، والسلام عليكم ورحمة الله. الاخوان، من السلم كاج الوقفة ذاني تنهارا من العمالة باش نسيو السيد العامل باعتباره اعلى سلطة الاقليم، باش نسيو بالله غنجي المشكل ذا مقران ذي زنقه 10 ذي سجن الفوضى، الفراشة عشوائية باش توالم. نوحر نصغوي، نوحر نسيوض المسؤولين، نكاس المراسلات، نكاس الشكايات، نسوجد الطلبات، نبين كل شيء، ومع ذلك والو. رخو نضطر في وضن غيغس قانون زدغا باعتباري على سلطة الاقليم نسيوض منايا. هذا سيني بالله كنتعانق غنغيش المشكل ذا مقران الفوضى بكل انواعها. انا من تبين سام تمسلاين قيتيني نزو غادي نغيحل المشكل الشنقه، نواصل نضالنا الى ديال نحل ان شاء الله جذري. الكاتب العام لجمعية الحزم تجار سوق ولاد ميمون، باش توالي نهارين كنجي الوقفة باش نطالب نهار نطالب مطالبنا. نوزن حتى نهار اللي فراغ زنقه 10 باش تواري مسينين شي تعانى والو في الاستجابة رجيج المؤسسه. نهار نتجه دا سيد العامل انت كيس التاريخ، نهار ان شاء الله باش هذا غيفك الحلول ونشي العامل المالي وذا غيتعرفوا العامل الموافق بالحلول شي قنستمر ديال الدقة وكنا كاع الولاية واللي ما لا ان شاء الله هذا الداخلية شي الحل هو افراز زنقه 10 ونبوش الحل افراز زنقه 10.